السلام عليكم les amis، الحبابي، la famille، تحياتي لمتتبعي ومتتبعات قناة افيكال. وكالعادة عندك عقار باغي تبيع ولا تكري، افيكال تكلف لك به دائما بمدينة اكادير. جاي لكم بالعقارات اللي بعنا الناس في تدارت انزا، الناس اللي زعموا معانا وخداو عقارات بثمن مناسب يعني، والناس اللي استافدوا من الدعم. يعني هنايا عندنا في هاد المشروع الناس استافدوا من الدعم ديال 10 ديال المليون، وغادي نمشيو نشوفوا هاد الشقق اللي كنا بعنا ليهم. وكانوا شي ناس ما كانوش تايقين في هاد المنطقة اللي هي تدارت، اللي كلشي كان كيقول لك انزا الخانزه، mais دابا العقارات ولاو طالعين فيها. وغادي نجي نضرب بكم واحد الدورة ان شاء الله الرحمن الرحيم، غادي تشوفوا يعني التهيئه اللي ولات ديال الطرقات، يعني بداو عملية ديال تسفيت الطرقات. يلا معايا هنا كما كتشوفوا السطح ديال هاد العمارة اللي كتكون من R+3، 6 ديال الشقق فقط اللي كاينين في هاد العقار، 6 ديال الشقق. هنايا راه دايرين كل واحد راه عنده بلاصتو محددة ليه بالروبيني كما كتشوفوا. هنايا هاد العقارات مشاو بواحد الثمن اللي جد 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 مناسب وكتصلح لراسك، يعني شي حاجة اللي مزيانه. الدروج عندنا هما هادو ب l'inox ديالهم. وغادي نمشيو نشوفوا العقارات ديال الحسين فرنسا والحسين اسبانيا ان شاء الله. السي عبد اللطيف يلاه حتى هو كمل الاجراءات ديال البيع ديالو الحمد لله، اللي كان عنده شوية ديال ال retard، mais معليش غادي نمشي نشوفوا هاد الشقق. بسم الله على بركة الله. حنايا دابا في وسط الشقة هذه ديال الحسين اسبانيا، حيت هاد الشقق تباعوا كحلين كما كنقولوا semi-fini. ها هما الناس دابا راه غاديين في الصلاح اللي en face معاها الحسين فرنسا. هاد الفيديو ليهم. هنايا راه كتشوفوا الزليج بداو هنايا، راه غادي نرجعوا la vidéo الاول، راه غادي تشوفوه كان كلشي يعني غير مرطوب، ودابا هما راه غاديين في الاصلاحات. هادو هما اللي استافدوا الناس من الاثمنه بحال هاد الشقق، راه ولاو دايرين دابا 35 مليون، ولاو دايرين 35. الناس اللي تقداو عندنا تبارك الله تقداو ب 27، الله يسخر لهم. الناس اللي زعموا معانا خداو العقار بثمن مناسب، وديما راه ما يديها غير زعيم ولا كريم ولا مرضي الوالدين. ها انتم كما كتشوف هذا الامور ان شاء الله. دابا السباق ان شاء الله اللي غادي يدوز دابا من بعد كما قلت لكم. هنا دابا داز الزليج، دايز دابا ال plâtre يعني القبص، ومن بعد راه دابا الخدمة غاده ديال الصباغه. السلام عليكم سي محمد، تحياتي. كي غادا الامور؟ ميسرة. هذا معنا المعلم. انا كما كيشوف هنايا هاد le type الثاني ديال الحسين يعني ديال فرنسا، هو هنايا خلى سميتو دار ال mur bas، الزليج اللي دار ال compacto. هنايا عندو تواليت، وهنايا douche و toilette. كما كتشوفوا الخدمة راه غاده. هنا مازال راه باقي غادي دار الشراجم، حيت هنا راه كما لاحظتوا تباعت دايز l'installation ديال الماء هي اللي دايزه، les clims ها هما راه كاينين، والضو دايز غير le tube orange. وبطبيعة الحال كما كتشوفوا دايرين سميتو كما كنقولوا ضاربين. المرطوب. هذا هو اللي كاين و les faux cadres. يعني عندك كيبقى لك الزليج، الصباغه، ال sanitaire ديالك، وتدوز نتايا l'installation ديال les câbles ديال الضو. اللي خدا هو اللي كي يدوز l'installation. هنا كما كتشوفوا ان المعلم هنا دار جوج انواع ديال الزليج، حيت هنا غادي يتغطى بالبلاكارات، يعني لا داعي انه يدير الزليج الغالي. والخدمة راها غادا، والله يسخر لماليها. هذا الشيء اللي كاين. راه كما قلت لكم، حاليا دابا هاد le type هذا دابا حاليا ولا كيتباع ب35 مليون. هانتوما كما كتشوفوا هنا l'installation راه زادها السيد. هنا راه دار، حيت دار ال modification، كل واحد على حساب كيفاش بغى الجلسة ديالو. هنايا ديال ال premier راه عندهم la cour، بحكم كاين عندهم لتحت كاينين les magasins. هذا هو اللي كاين. يعني كنقول لهم بصحتكم وراحتكم، والله يسر لكم الامور لكل واحد. دابا حاليا راه غادي يبدا واحد المشروع جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. راني كان négocier مع صاحب يعني البقعه، يعني المقاول، غادا تكون شي حاجه، ولكن la finition هادشي اللي ذكرنا عليه. هنا كما كتلاحظوا هنا عندنا هاد le type هذا فيه la cuisine مسدودة على غرار الاخرى، دارها style européen، بحكم انه غادي يجي يدوز فيها غير الصيف وما عندوش العائلة اللي غادا تجي لعندو. وتبارك الله راه الشقة بانت كبيره. هادشي اللي كاين. هنايا كتواجد في الطابق الثاني. وهنا كما قلت لكم راه هاد الناس ديال الجالية ما استافدوش من بغاو شراو direct. السيد اللي في ال premier راه استافد من الدعم. راه كما كتشوفوا هنا راه صافي، راه صلح ودخل. هنا كما كتشوفوا عندنا الدروج، تبارك الله، ها هما الباب الاول عندنا والباب الثاني. يعني الناس كما قلنا عطيناهم الدروج fini كما كتشوفوا، و la façade والسطح. هذا الفيديو راه درتو توضيحي على حساب الشقق اللي بعنا. ديما كتعرفونا كنديرو le suivi مع الناس ديالنا وال clients ديالنا.